شوف انت اليوم خاوه ما شاء الله، عمرهم الا كان عندهم دق بيناتهم. خاوه، كي نقول لك خاوه خاوه، الناس تتمناهم، الوقفة نتاعهم يحسدوها، خاوه ما شاء الله. بعد انت يجيك الزامل، يجيك انت من طرف الدنيا، يجي انسان يدخل بيناتكم حتى يولي بيناتكم حقد، ولا يولي بيناتكم الناقص، يولي بيناتكم يطيح القدر بيناتكم. فهمتني كيفاه؟ هذا الانسان هذا اللي انا صاحبي يديني النيف عليه، tu vois، صاحبي اللي تقيسني وينك يا خويا، خويا انا قطعه مني، انا خويا عندك معاه يا خويا، je suis là، فهمت، نجيب لك حقك. بصح ما تدنا لي ولاد هذه يا والله تولدك يماك 40 خطره. ومن بعد des fois تجي انسان زامل مقطع يدخل بيناتكم ويديرها بيناتكم. انا على بالي des fois طيح انت في خو راجل يوقفك، بصح des fois طيح في وحدك على بالك يمشي لك، تولي تسمع انت في خاوي يتناقروا، ولا هذا يهضر في هذا ولا donc انت بشر، انت بنادم، انت وراه خو عايش معاه للابد. يعني شتي هذو العباد واش يديروا؟ الشيطان ما كي تسميه يروح. هذا البنادم كيف دير له انت؟ راهم خاوه هذو، اتقي الله. واش راك حاب في dossier؟